السلام عليكم خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد. كما راكم تشوفوا حبيت نشارك معكم هذا الفيديو تاع نهار اليوم. ان شاء الله نكون خفيفة وظريفه. قبل ما نبدا في la vidéo تاع نهار اليوم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كما راكم تشوفوا خياتي، اليوم هذا الفيديو يعني مشترك مع بنتي. كنت يعني بقبل ليلة كنت رحت لعند الام نتاعي، يعني نطلع ليها وبت يعني ما جيتش يعني هذاك النهار. بات غدوه من داك يعني رجعت لداري هكا جوايه ال11 ولا ال11 وحاجه، لقيت بنتي هنايا جاب لها باباها سكالوب، كانت غسلاتو وتقلي فيه، كان جاب لها تانيك دي الشلاضه. اي انا غسلتها وصلت بها، انا غسلتها. كما تعرفوا الشلاضه لازمها تنغسل مليح مليح من التراب وتنغسل من البعاعيش هذيك، يعني من الافضل نحطوا لها الخل، يعني هو اللي يقضي على هذوك البعاش كامل يخرجوا يعني وما يقعدوش. والخل يعني دائما حاجة معقمه، يعني نقدروا نستعملوه حتى في الاواني، بدل الجافيل اللي يكون عنده حساسية يستعمل الخل، حاجة شابه يعني كما يقولوا. انايا تانيك شوية les fraises كنت نغسل فيها، غسلتها مليح مليح هي تاني. دائما يعني نفضلوا نحطوا الخل في الحوايج هادو، يعني surtout الحوايج هكا اللي يتنوكلوا تاع الصيف هكا، سواء تفاح سواء اي حاجة نغسلوهم مليح مليح. كان هذا هو فطورنا اللي حبيت يعني نشاركه معكم. ان شاء الله ربي يدومها نعمه ويحفظها من الزوال. هذه هي، كنت يعني عيانه شوية وبصح يعني même انا نكون عيانه نخدم. كنت جيت à pied، كما تعرفوا la marche راهي مليحة يا خياتي، الانسان ما يحبش كي توالفي تمشي ما تحبسيش كاع، تقدري تمشي même الامراض ما يحكموش كيما الكوليسترول وهذيك، مليح تمشي له، يعني الانسان من الاحسن يمشي باش يحس براحته. هذه هي، هذا هو الفطور تاعنا. ربي يعني يدومها نعمه ويحفظها من الزوال، حاجة خفيفة وظريفه، يعني كما يقولوا احسن حاجة الانسان ياكلها هي انه يعني ما يقعدش للشر وخلاص. وهنايا كان الاخت تاعي ما على بالهاش باللي رجعت لداري، كانت رسلت لوليداتي الروز ومع الخضرة. نقول لها بارك الله فيك خيتي، ان شاء الله ربي يحفظك ويحفظ الزوج تاعك ووليداتك. هذه هي خياتي. هنايا من بعد يعني ما خلصنا يعني كما يقولوا اكلنا، وما يعني ما كنتش مشاركة معكم، يعني ما شاركتكمش الغسيل تاع الاواني، يعني شاركت معكم برك ال cuisinière. يعني كان خلاص لي هنايا ال produit يعني باش كي نغسل، يعني عديناها غير بجرة كما راكم تشوفوا، شوية البريل يعني هذه هي، وغسلناها يعني نحينا لها هذوك ليدام. تعرفوا الانسان اللي كيدير القلايات راهو ال cuisinière يعني ما تقعدش نقية. هذه هي، ماشي كيما يعني الطياب تقدري ما توسخيهاش كيما حاجة الزيوت هادو، كيما حاجة الزيت قلايه اي حاجة دائما يعني لازم تنقي من ورا ما تخدمي. هذه هي، كانت يعني بنتي هي اللي كانت تغسل فيها، غسلتها. يعني هنايا انا ما نستعملش فيها الجافيل خياتي، لانه النوع تاعها ماشي يعني حاجة شابه، دائما يعني نغسلها بها بال produit، ال produit اللي رانا نستعملوه Force Express ولا المهم، ولا ندير لها شوية خل وشوية ازيس وانا نقيتها. هذه هي، خير على نستعمل الجافيل وتقعد يقعدوا فيها دوك les taches. هذه هي، المهم l'essentiel نغسلوها نقيو حاجتنا ما خلوهمش. هنايا تاني هادو les boutons، يعني ساعات ندير شوية ملح وشوية قارص ونعدي عليهم، يعني نحي لهم كاع هذاك ليدام، نخليهم شوية يعني ونمسحهم، يعني حتى القارص والملح يعني حاجة شابه يعني les boutons، خاصة يعني كاين خلاف هذوك اللي يجيو تاع ال inox، يعني يجيو كيفها ما يجيوش هكا مثلا كحوله ولا هذوك تاني يتغسلوا bien كي ديري الملح والقارص. هذه هي. هنايا جينا باش يعني نرجعوا كل حاجة لبلاصتها من بعد ما تغسلوا يعني ونشفوا. هذه هي. مليح الانسان ما نكذبش عليكم، كي تكون يعني عندك ولادك ولا يكون واحد في العائلة يعني يعاونك، تكوني عندك خارجه ولا تجي عيانه ما تقدريش تخدمي يعني وتلقى واحد يعني يعاونك، نقولوها يعني حاجة مليحة، خير على الانسان ما تجي نتيا ما تكوني عيانه وتروحي تزيدي تخدمي. هذه هي. هنايا وصفه حبينا يعني بنتي حبت تشاركها معكم، حاجة سهلة وخفيفة و même يعني وسهلة يعني وشابه، يعني ما شاء الله، يعني تجربوها تكتشفوها. هنايا غير بحبه بيض كما راكم تشوفوا، دارت 4 مغارف سكر. هنايا دارت غير ربع تاع كاس تاع الزيت وشوية ملح لازم، ونص كاس تاع الحليب. وتحركي مليح مليح يعني حتى البيضة يعني تنسجم مع الحليب وشوية الزيت هذاك اللي حطيناه. هنايا درت كاس ناقصه منه مغرفه كبيرة تاع نحاتهم منه الفرينة، وضافت زوج مغارف تاع الكاكاو. الكاكاو هنايا كيما حبيتي تحطي زوج مغارف، 3 4، مع رشه تاع الملح. وهنايا paquet تاع la levure chimique، يعني ما مش حوالي 8 غرامات، مش 10 غرامات. وتحركيه مليح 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 هكا كيما راكي تشوفي. يكون عندك يعني زوج حبات تاع بنان ولا 3 على حساب المقله تاعك، يكونوا يعني شوية صحاح، ما يكونوش حاجة يعني طايبين كيما هنايا تاعي راهم طايبين بالبزاف. هنايا ديري مغرفه صغيرة مكعبه هكا تاع المارغرين ولا زبدة اللي عندك، وديري زوج مغارف تاع السكر، وتحركيه مليح مليح حتى يتكراميلاو، تشوفيهم يعني ولاو كراميلي. هنايا كما راكم تشوفوهم راهم تكراميلا. وتجيبي البنان تاعك تكوني تقطعيه على النص، قطعية على النص وستويه يعني في المقله على الكراميل هذاك، وتفرغي الخليط تاعك. فرغي عليه الخليط تاعك ونقصي له النار. هذه هي، نقصي النار كاع. يعني هذه الوصفة اي واحد يقدر يخدمها وفي وقت قصير. ديريها قهوة يعني في المساء ولا للصباح كيما حبيتي. وهنايا تاني كدا يعني كانت البنت نتاعي هي اللي دارت هذا العصير، يعني شوية les fraises هادو كيما راه شفتوهم، مع شوية ماء وشوية حليب والسكر على حساب الرغبة. وتقدري يعني تبدلي السكر بالتمر، يعني التمر حاجة صحية ومليحه يعني لينا. ولا les fraises كيما تعرفوا راهي vitamine C، يعني تقدري تستعملي التمر مع les fraises، يعني حاجة مليحة تمتص مليح الحديد لينا. هنايا غير بال bras mixeur ضربتهم. هنايا زدت لها حبه يعني yaourt fraise، يعني التعزيز تاع الذوق برك. وزدت خلطت يعني مليح مليح. وهاوليك من بعد ما طابت جات ما شاء الله، يعني جربوها ما تندموش عليها، حاجة خفيفة وما تديلكش الوقت. هاوليك مع الجو.